نقص والصالحين فضلنا والضحى والطور والطير الطلاق والظاهر للظالمين سعرت يوفى حقت حق ركبك والذين مما أمة فأمه مسمى جنات والناشطات والنجم كورت مطهرة سيرت يذكر ليدبروا ذريته مزمل مدثر على النبي يسمعون عليون يزكى من الطيبات إن الظن مد الظل شر النفاثات يحب التوابين رب السماوات أحط بسطت نخلقكم قد تبين عبدتم إذ ظلموا قد دخلوا إذ ذهب